فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم، الإمام أبو حنيفة رحمه الله له كلمة يقول فيها: ما جاء عن الله تعالى فعلى الرأس والعين، وما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمعا وطاعة، وما جاء عن الصحابة رضوان الله عليهم تخيرنا من أقوالهم ولم نخرج عنهم. والكلام إلى هنا في غاية الروعة. ثم قال رحمه الله: وما جاء عن التابعين فهم رجال ونحن رجال. طبعا قال هذه الكلمة وهو من التابعين ومن كبار الفقهاء ويعتبرون أقرانه، لكن هذه الكلمة هم رجال ونحن رجال اليوم يرددها من ليس من أهل العلم وليس معه لا حجة ولا برهان من أجل أنه يتكلم في دين الله جل وعلا بما يحلو له. عشان كذا من رحمة الله سبحانه وتعالى الله عز وجل علمنا من نسأل. قال جل في علاه: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. لاحظ معي، ما قال اسأل من عنده ذكر، بل لابد أن يكون من أهل الذكر، يعني أهل الاختصاص. فكل واحد منا إذا جهل حكما في دين الله عز وجل فوجب عليه أن يسأل العلماء وأهل الاختصاص والرسوخ. لكن اليوم نجد من يتكلم في الدين بحجة أن الدين واضح كل واحد يفهمه. أسهل رد طبعا يبين غلط هذه الكلمة أن الدين كل واحد يفهمه. لو جينا نبغى نطبقها على أي علم من العلوم راح تجد كل العقلاء يعرضونك، ما في أحد يعني راح يقبل كلام غير المختصين في الفلك أو في الفيزياء أو في الطب. وهل في أحد يقبل إنه كهربائي يجري عملية قلب؟ ولو الطبيب اشتغل شغله كهربائي أصلا خرب البيت. طيب إذا كنا نحن في طب الأبدان ما نقبل إلا كلام ورأي كبار الاستشاريين، وطبعا هذا شيء محمود وطيب، قطعا سنفلح وسنفوز إذا كنا ما نقبل في طب الأديان إلا رأي العلماء الموثوقين. لكن أحيانا يصير في التباس، الواحد ما يقدر يميز، يظن أنه كل مثقف أو واعظ هو أهل الفتوى. إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. يعني قبل السؤال عن الفتوى ينبغي عليك أن تسأل من هو المفتي، وليس في فتواه مفتي متبع ما لم يضف للعلم والدين الورع. والأخطر من هذا التساهل بالكلام في دين الله عز وجل بغير علم، لأن الله جعل التكلم في دين الله عز وجل بغير علم فوق مرتبة الشرك بالله جل وعلا. قال الله جل وعلا في سورة الأعراف: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. فمن أعظم الموبقات والذنوب الكبار التي يلقى بها العبد ربه يوم القيامة أن يتكلم في دين الله عز وجل بغير علم.